انه صايرة سالفة جديدة، يخلون بنات حلوة بالصيدليات على مود تستحي تقلها العلاج غالي، تدفع المالات وتطلع. خلوا لكم وحده تعبانة وعيفوا هاي السوالف على مود نقدر نتفاهم وياها. خوش هسه هاي تعبانة نقدر نقول اخوي هذا العلاج غالي، كان الجريدي مال نخل. خرب يومك الحلوة والله، لها دور بالمجتمع اللي قنيفره اللحد اللي حدك بالمسيش رقعي. هذا طفل سأل امه، قال لها: ماما، ليش البنت يلبسونها ابيض بيوم عرسها؟ قالت له: ماما، تكون اسعد يوم في حياتها. قال لها: ماما، شلون يعني اسعد يوم؟ يعني شلون يعني؟ غير توصلي لي الفكرة، هذا يريد يطيح على الطفل نغل. قالت له: ماما، عيب، تأدب، مالك شغل، يلعبون بيوت بيوت. قال لها: ماما، شنو بيوت بيوت؟ قالت له: تأدب، عيب عمو، ولك احنا الزلم الفطاحله ما نعرف باي الامور، انت تريد تعرف؟ ومو جاهل نغل، الله يبعدنا عنك، الله يبعدنا. نغل كل شيء يعرف طرقعه.